الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. ما شاء الله سبحان الله. إن ربي لسميع الدعاء. ما شاء الله سبحان الله. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله. وما يخفى على الله وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. ما شاء الله سبحان الله. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. ما شاء الله. إن ربي لسميع الدعاء. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي وهب لي على الكبر
على الكبر إسماعيل وإسحاق